روحت للدار، كملت نهاري، برشا حاجات عملت مع الدار اليوم، ريقلت اموري. روحت للدار نلقى تليفوني الثاني ماهوش عندي. تليفوني الثاني اللي هو قطعه من قلبي. شفتوا تليفوني هذا اللي نصور نستعمل فيه ديما واللي نستعمله في ال live هذايا، وهذايا تليفوني نستعمل في ال live كل شيء. اما تليفوني الثاني هو نتاع ال live كل شيء، اما التليفون الثاني هو يعني قطعه من قلبي. هذايا عادي إن كي يمشي نعاود نهبط l'application، خاطر في l'application هذا فيه كل شيء. الاخر فيه حاجات اقوى، فيه انا مضيعة تليفوني اللي بلاش بيه ما نجمش نعيش، ومضيعته في دارنا، ودارنا قالوا لي تليفونك ما فماش، واللي نعرفوا اللي ذكرياتي يقولوا لي انه تليفون في دارنا، لكن كرهبتي توا كنت نفركس فيها قلبتها ما فماش، دارنا ما فماش، داري ما فماش، مضيعة تليفوني. يمكن ما نحلش live خاطر من غيره انا ما نحلش live. وباش نرجع لدارنا توا ونواكبكم باخر الاحداث اللي انا بلاش التليفون هذاك نضيع فيه كل شيء، يعني كل شيء، كل شيء تصوروا في بالكم انتوما، كل شيء. عادي كل شيء من عند ربي، كل شيء من عند ربي نتقبله الحمد لله. خلينا نمشيو نلوجوا عليك، لقينا ادعوا لي.